Bonjour les amis. Alors الصيف هذا العراسات المناسبات الخروج الحفلات السفر كلشي كيبغي يتهلا في راسو كلشي كيبغي يشوف وجهه زوين بالمكياج ولا بلا مكياج. دونك في هاد لا فيديو نبغي نقسم معكم دو بيتيت زاستوس اللي يقدروا ينفعوكم قبل من شي مناسبه ولا قبل من شي حضور ولا سي جامي ولا غير هكا كل واحد بغى يتهلا في راسو صافي. سوسي دي هاد لا فيديو هاد الامور كاع اللي غادي نهضر فيهم عليهم فيها ما كيهموش الناس اللي عندهم حساسيه في وجههم ولا اللي وجههم مريض ولا اللي ما كيستحملش لي برودوي. هاد الناس كلهم من الاحسن يشوفوا الطبيب ديالهم، ما ديروش هاد الشيء سون كونساي. لا فيديو الي ادريسي الناس اللي ما عندهم حتى شي مشكل وبغاو غير يكون عندهم ان جولي تان، يتبان لابو ديالهم زوينه، تعطيهم نضاره وصافي، زعما داك الشيء بسيط. فوالا دونك اول حاجه نقدروا نديروها هو واحد لو بروتوكول. الوغ هذا لو بروتوكول فيه ثلاثه ديال الحوايج. دونك بحال اللي كيعطينا ان اسبي دو بو دو بيبي، بحال اللي كترطب لابو كتولي بريونط. دونك هذا لو بروتوكول شنو فيه ان غوماج. دونك ليكسفوليون اكسبير هو الاول كنديروا لو كنغسلوا وجهنا، هو الاول كنديروا لو غوماج. دونك فيه واحد لي بي صغيورين كنديروا بحال هكا تاك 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 بشويه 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 على لو فيزاج كامل. اون انسيست كثر على لو تي، هاد البلاصه هادي وهادي وهادي. الحنيكات الا كانوا سنسيبل ما نكثروش عليهم لو غوماج بزاف. اي بي كنخليوه 10 دقائق، كنتسناو ديك 10 دقائق تكمل، كنشللوا وجهنا و ابري تنديروا لو ماسك ريبولب. الوغ هاد لو ماسك ريبولب يبقى ما بين 20 حتى 30 دقيقه. عاوتاني كنخليوه من الاحسن الواحد يرتاح يتكا يغمض عينو، يكون دون دي كونديسيون فافورابل، زعما الواحد ولا وحده يحس براسو كيتهلا في راسو. دونك منين تكمل هذيك لي 20 ا 30 مينوت 20 حتى 30 دقيقه كنشللوا الوجه بالماء سخون ونعاودو مباشره نغسلوه بالماء بارد، من الاحسن يكون كاع ديال الثلاجه. دونك اون فوا كنغسلوه بالماء بارد تنشفو بالفيطه ونديروا لا كريم ريبولب. دونك هادو كلهم دونك سي لو بروتوكول ا لاسيد هيالورونيك ديال نوفيكسبير. دونك سا دون ان بون كو ديكلا، كتعطي اون بو زوينه لومينوز. ديك الساعه بغينا نديروا الماكياج من الفوق نديروه، ما بغيناش لا بو زوينه بوحديتها. دونك سا سي ان تري بون بروتوكول زوين، ما جيم بوكو. تقدر ديروا عروسه، تقدر ديروا نفسه، تقدر ديروا مامات العروسه ولا مامات العريس المهم بغاف اي واحد يقدر يديرو ولا شي حد غير معروض. الوغ لو سول سوسي هو باش يشري الواحد لي 3 برودوي تيجي شويه غالي. دونك ماشي كاع لي بورس، ماشي الميزانيات كلهم يقدروا ياخذوا. ابري سي ان برودوي اللي كيبقى، دونك الا خداه الواحد راه وقت ما بغى يتهلا في راسو، وقت ما بغى يدير لو ماسك، وقت ما بغى يدير لو بروتوكول يبو. دونك فوالا يا سا كاين هذا كيف قلنا بوغ باش نعطيو ليكلا. كاين هذا كيدار مره واحده. كاين لو ماسك لو دومينانس كريستال ماسك. الوغ هذا سي ان ماسك اللي كيفتح لا كولور ديال لابو. هذا مزيان يدار دو فوا بار سيمين كيعطي لك لا، غير هذا ما غيعطيناش نتيجه دغيا دغيا في البلاصه. خصنا نداوموا عليه على الاقل واحد شهر ولا شهر ونص. كيدار 2 مرات في الاسبوع من الليل. كيدار يبقى واحد ساعه ولا ساعه ونص ويتغسل، واللي بغى يبات به يقدر يبات به. دونك الناس اللي بغاتهم الشمس ولا كيحسوا بوجههم سمار ولا عنقهم ولا يديهم يمكن يديروا هذا. كيعطي ان بوفوار اكليرسيسون، ما تيحيدش البقع نهائيا ولكن تيحيد ديك الدبغه ديال الشمس. فوالا كاين هذا. دونك هادو كونسيرنون لي سوين اكسبريس اللي اختاريت بور سيت فيديو. ابري نجيو دابا لو ماكياج. الوغ ملي كنديروا لو ماكياج سي فري كاين دي فوا دي بتي ديفو اللي كنبغيو نخبعوه ما تنبغيوهمش يبانوا، بحال الناس اللي عندهم الحبيبات دي فوا تتكون كنقولوا ديك النهار احتاجيت وجهي يخبشوك القطوط. دونك نهار لو تروك كتخرج لك واحد الحبوبه حمراء ولا جوج ولا ثلاثه اي سي تري ديرونجون، سي تري ديزاغريابل. الوغ بور سا كاين واحد الحل اللي هو زوين، هو هاد لو سيبيوم جلوبال كوفر. دونك او ميم طون سي ان سوان ديال الحبوب كيعاوننا على العلاج ديال الحبوب، اي او ميم طون كيدرق. واللي زوين في هذا اللي عجبني فيه بزاف سي هاد لو تروك هذا، هاد الابره الخضراء، هاد لو تروك هذا الخضر تنديروه هو الاول فوق الحبوبه اون لو تابوت، حيت كيف كنعرفوا اللون الخضر كي ينوتراليز الحموريه. دونك تنسبقوا بالخضر تاك تاك تاك، غير تنحطوه بحال هكذا فوق ديك الحبوبه ولا ديك البليصه الحمراء اللي ما بغيناهاش تبان. اي ابري عاد تنديرو من الفوق لو سوان. دونك فوالا هذا اي اون ليتال. دونك في عوض ما نديرو ان فون دو تان كنديرو هذا. دونك ان ميم طون تيدرق اي اون ميم طون il soigne. دونك هادو الناس اللي جاتهم اون روجور ولا حبيبات ولا هذا ça peut être utile.
سوا في مناسبه سوا في الحياه ديال كل نهار. زعما ملي كتكون عندنا شي خريجه وبغينا ندرقو ça marche très bien. Alors هذا لو بلوس ديالو هو ديك العيبه الخضراء اللي تنحطو فوق الحبوبات. لو موان ديالو هو انه ما فيهش لو اس بي اف. دونك منين كنديروا هذا ما تنكونوش محميين من الاشعه ديال الشمس وما محميينش من الاشعه كاع. دونك سوا في الليل سوا كنقولوا بون ديك النهار راه سي با غراف واخا ما درناش ليكران ولا نرشوا فوق منه لا بروم ديال ليكران. سينو كاين هذا لو سوين جلوبال ايسياك دونك في تا هو انتي اكنيك. الوغ هذا ما فيش داك لو تروك الخضر اللي غادي نحطو فوق الحبوبه بوغ نوتراليزي لو روج، ولكن فيه ان اس بي اف 30. دونك هذا نقدروا نديروه في النهار ونخرجوا به للشمس ما عندناش مشكل. ابري اون بو كومبيني لي دو، نشوفوا شي حاجه ان ستيك خضر تنديروه ونزيدوا فوق منه لو ايسياك. دونك بور كاموفلي فعوض اون فوا كنيك فعوض ما نديروا ليكران بلوتو فعوض ما نديروا ان فون دو تان كنديروا هذا فوالا. اي بي لي كولور ديالهم elles sont différentes. دونك اللون ماشي بحال فوالا. جو سي با سور لا كاميرا ما كيبانش في الحقيقه. باش نكون اوبجيكتيف خصني ندير لا كونتيتي كثيره في هذا حتى هو بحال الاخر. الوغ فوالا pour être objectif. Voilà, je sais pas si vous arrivez à voir في la caméra mais انا كيبان لي هذا لو ايسياك اللي فيه لو اس بي اف 30 لا كولور ديالو فاتحه شويه اكثر من لو سيبيوم جلوبال. دونك هذا لابو اللي عنده لابو بيضاء بزاف جو بونس لو ايسياك يجي معاه. اللي عنده لابو بلوتو برون غيجي معاه بلوتو هاد لو سيبيوم جلوبال. ابري سي اون كيسيون دو غو دو توت فاسون بجوج بهم اي سون بيان. يون ا دوطر كي سون تري بيان مي هادو هما اللي لقيت قدامي بور فير هاد لا ديمونستراسيون. دونك لو سيبيوم جلوبال كوفر فيه لو بلوس ديالو سي لو فير لا تانت فيرت، وهذا الحاجه اللي زايده فيه هو لو فيه لو اس بي اف 30. فوالا. سينو شنو كاين اخر؟ كاين هذا لو وايت بيرفكسيون دونك لو فلويد لوميير. هذا الناس اللي عندهم البقع وكيبغيو يديروا دو كاموفلاج دونك سا سي بيان. دونك en même temps فيه ان انتي تاش ليجي و en même temps كي بحال ينوتراليز. دونك فيه واحد شويه ديال لا كولور بحال يغطي. بون ما غاديش نكذبوا على راسنا ونقولوا راه غادي يحيد البقعه ولا غادي يغطيها 100% نو، مي ها هي لا كولور ديالو. دونك اون ليتال ساعد كيعاون كيدرق شي شويه ساعد. دونك كون جو دي لي تاش ماشي داك الكلف كتير، ولكن غير ملي تيكون لو تاع ما موحدش اللون ما موحدش وبليصه غامقه بليصه فاتحه شي شويه هذا ça peut aider. لا كولور ديالو الي يونيفرسال نورمالمون كتجي مع كلشي، تجي مع الابيض مع الاسمر. من غير الاسمر بزاف هذه غتجيه بحال اللي مجيره مي اون توكا سي بيان. اي لو بتي بلوس ديالو هو لو اس بي اف 15 دونك فيه واحد شويه واحد النسبه ديال الوقايه هي قليله ما نعولوش عليها ولكن كاينه واخا قليله كاينه. اي انفان لو فون دو تان دونك ها حنا سوا اون فا ديباني بهذا الشيء ديال لو كاموفلاج وداكشي، مي كاين الناس اللي كيبغيو يديروا لو فون دو تان. الا ما دارش فون دو تان ما كتكونش قنعات. الوغ بالنسبه لو فون دو تان كاين هذا لو نيو ديرم qui est bien. Alors en même temps c'est un fond de teint et en même temps c'est un écran solaire parce que هذا اللي مزيان فيه لو اس بي اف 50. دونك منين كنديروه كنخرجوا واخا الشمس واخا الاشعه ما كاينش مشكل لان كاين الوقايه فيه من 50 ديال 50 بلس من 50 الفوق. دونك الوقايه فيه مزيانه الي تري بيان. اي بي هذا لافونتاج عاوتاني اللي فيه ثلاثه د الالوان. كاين اوبال كاين لو بيج دوري كاين لو برانسيس. دونك اوبال هو اللي فاتح بزاف، بيج دوري موين، و برانسيس هو اللي فونسي الناس اللي سمر بزاف ولا هيجي معاهم. دونك كل وحده كتشوف لا كولور اللي كتناسبها وكيفاش بغات تشوف راسها. ابري نقدروا نخلطوا نديروا شويه من لو بيج دوري وشويه من الاوبال زعما اون بو لي ميلونجي نخلطوهم كيف بغينا على حسب الذوق ديالنا. دونك سا سي انتريسون كيف قلنا فيه وقايه وفيه فون دو تان. اي بي اللي مزيان فيه هو ما تي il ne coule pas ما تيتلصقش il ne tâche pas. بحال دابا سورتو الناس اللي كيديروا الفولاغ ما تيبغيوش شي حاجه اللي تطبع عليهم لو فولاغ ديالهم. هذا il peut être intéressant. غير بالحق ماشي نقول لكم ما تيطبعش كاع الفولاغ جوغ الفولاغ ابيض ناصع ونديرو راه غيبان فيه شي شويه، ولكن ان فولاغ اللي لا كولور ديالو ما فاتحاش بزاف كي ني با تري كلير زون ماشي ابيض ماشي غوز بال ماشي لي باستيل ما تيبانش فيه ما تيطبعوش ما تيوسخوش. دونك سي تري تري بيان. دونك فوالا هضرنا على لو تان دو مانيير جلوبال دونك مناسبه ولا حضور. ايوا ما نساوش العوينات.
Alors le winnet en général هذا كاين هذا لو غيلاسي لو هيدروتونسور كونتور زو هذا بارتيكوليرمون الناس اللي كيكون عندهم هاد التكميشات هنايا دونك لي ريد او نيفو دو لا بات دوا ومنين كيديروا اون كريم ولا كيديروا لو فون دو تان كيبدا كيدخل لهم تما في داك الشريطات ما تيجيش زوين. الوغ سكي انتريسون سي دو ميتر هاد لو كونتور دي زو هيدروتونسور قبل دونك هو تيجبد واحد شويه لي في ديالو راه كيبقى غير 3 ساعات ما نتسناوش منه واحد المعجزه ولا غادي يحيد لنا تجاعيد ولا لا ولكن ديك كاموفلاج ديباناج بغيت ندير المكياج وما يبانليش الكماش هنايا كندير هذا قبل من لو فون دو تان وقبل من لانتي سيرن اي سا ايد كونسيديرابلومون فوالا. ايوا دونك شفنا الوجه والعوينات بون سكي سابليك الوجه سابليك العند خصنا اليدين ما يفضحوناش باسكو الا كان الوجه مقاد واليدين ماشي هما هذوك راه صا لو في با سورتو بالنسبه لو تان. الوغ سكو جو تروف انتريسون هادي ماشي في مره واحده خصو على بزاف ديال الدوام مي اللي كيسمروا له يديه بزاف مع الصفر وتيكحالو وتيتبرقوا ولا العيالات اللي تيسوقوا ولا جو سي با ما دوك اللي تيكحالوا له يديه وما تعجبوش داك اللون تيجي اللون ديال اليدين ماشي بحال ديال الوجه نقدروا نديروا هذا لو ميلاس كريم لو سوان انتي اج جلوبال دونك ان ميم طون فيه لو اس بي اف 50 فيه الوقايه من الاشعه ديال الشمس اي ان ميم طون كيعاون على داك السموريه ما نخليوهاش تزاد كيفتح واحد شويه لا كولور دونك فعوض ما نبداو نديروا ليكران ديال وجهنا نديروه ليدينا نقدروا نستعملوا هذا خاص باليدين دائما باش جوستومون ما يبقاش يبان لنا داك الفرق ما بين الوجه واليدين. سوسي دي انا هادشي تنقولوا ولكن راه ما تنديروش ما تنطبقوش هاد ليكران ما تنديروش الدجاج دايوغ انتم شتو كيولاو كحل ما فيهم ما يتشاف باسكو تنعكس مي ان توكا لي فام كي ام زعما كي او لو طون دو بروندر سوان دال هذا او لون كور سي انتريسون. اي بي اونفان رجلين باسكو حنا قادينا وجهنا وكلشي ولابسين شي صنداله ودوك القديمات مشقين ومشققين صال في با دونك باش نكملوا الامور كاين هذا لو باريديرم لو ستيك فيسور اي كروفاس دونك هذا الناس اللي كيتشققوا لهم قدامهم بزاف عندهم لي بيي تري سيك سي ان ستيك qui est très facile à utiliser voilà هكا بحال لو ستيك ديودورون وكنبداو ندوزو على قدامنا جوج ولا 3 المرات في النهار ولا 4 على حسب ان توكا باش ما يبقاش داك المشق وداك الشقاق وداك الشيء فوالا جيسبر نكون نفعتكم.